السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد العقاص، واليوم معي سعود وسلطان. ليه انا مول؟ ما في خلاص كذا عبر. تعال هنا. انا اعطني وقت، اعطني الوقت. قلبو. لا خلاص قرة. را طيب انا صح. اصلا عنك حاول انقل علي، والله لا اذبحك في الباكت، ما خليك لا خلاص تيم. قلبو ما ادري خلاص يذبحني. ما تقدر اصلا تاخذ لعبة صح؟ حلو خلاص. اشتكي عليك انزلها بموقع. ما تقدر تاخذ لعبة ولا؟ يا اخي وخر خلاص اسف. قلبو لكن بو قرة. انا خليتك تقول شيئين. لا قل عمي سعود. والله هذه عمي قوس، قل عمي قوس. قول. والله يخسي انت وياه. خلاص بالله وخر يا اخي تكفى. خلاص ما خلاص عليك. مين اللي قدر؟ ابي فود، عطني فود. يا اخي انت تبي مني كل شيء مطفر. انت يا اخي اخذت كل شيء. يا اخي لاني قوي فنان. ما شاء الله انت قوي. شد ما تشط ولا شيء. يلا نرجع لكم اصبر نرجع لكم لما كذا يبقى شوي على الجيم. لا لما يبقى لا 30 ثانية بالضبط. 29 ثانية. اي عشان تجمع ايرون ما بيعلمكم. 29 ثانية خلاص اسكت. لا 29 ثانية يلا برافو. باك انا في هالمرة انا عاد في الارمر مطور. قوستي حليلة. تعال اضبط. زرق ابو حقي. خذ عطني حقك اللي مو مطور زي كذا بسرعة. ولا بسرعة بيبدأ الجيم. خلاص لا تصيح. يا ريتني مطور البوس. امزع خذ سترينجز. ما اخذ. امزعه هو لسه ما راح. ما اخذ طريق ما لحق. لا على هاي ما ينطق. كيف مت ما ادري بالغلط. ترى انا نكمل ترى. قص انا وراك كفو وحليه ثانية. انا خايف اهدار والله من الحياة. كيف مت انا؟ سلطان تعال افزع. كسر بعدين مات. لا تعال بس وش ما يطلق. والله مرة لا تاخذ بالدم. واحد هم اللي ذبحني معه شارم السو والسرنج. كتب شارم السرو زائد سرنج. يعني ها صح؟ لا مو اكيد ب8 ليفلات يسويها ولا 7 كمان. ايوه ما ذبحت الا واحد اصلا. مشروم دائما ترى. انا اقولها انا كيف قاس ما فينا وياك اللي بتيم مثلا. الله مساكين احنا. باقي منو؟ مو هذا راس. منو سعود؟ اذا مت سلطان راح اذا فزت راح تعيد المقطع صح؟ لا انت ما قاعد تصور لين عيد. ايش نبي فيك؟ عشان انا اكون موجود في المقطع عشان اتعس. ما بدعس عشان افوز كثير. ما يشوفون يقولون اي سعود ذبح الناس. ترى كل 1000 حقينك من عندي. بس اللي بقى 700 انا مخفيهم. يا بداري ما خليتهم يشتركون. ايوه في 3. شوف الشات صحيح يا عيال. انت شوف الشات. تعال والله ذبحني يا اخي عبد الله دم. شوف داستم. سلطان راح تجي تصير ولا راح توصل وايد بالجيم؟ لا والله ما راح اسوي الجيم. والله احسن. خلونا نخلص سحبات انت كذا. يلا خلص على اساس انك تذبحهم. يعني لو ذبحتهم اعطيك بريميوم لايف للابد. ولا بريميوم بيشر ولا في اي بي بيشر. اقول انت ما معك الا شهر تعطيه امرالد. اصير له امرالد واحد. سعود بالله كم نسبة كيف انت تقول اذا جبت بالله كم؟ بعدين بعد ما خلص جوست فوق 95 ولا تحت؟ لا بعدين بعد ما اخلص جوست. انا ما شاء الله في ناس الله يهديهم.
كم الدعس. لا تقول تم الدعس، ما تفهمون الدعس حق العيال. معليش عمي يوسف خلاص. هذا بيقوس. قال ايش؟ قال عمي سعود ادب. والله انقلعت يا ايش ترى بسوي الرد على اي قوس. قال انقلع قال. مت؟ لا ليه؟ ليش نوب؟ طيب مو بس النوب اللي يموت. لا سود بس اللي يموت. يوب شيخ والله دروس رخيص. والله انت رخيص يعني معليش الصراحة انت. الله يكرمك. راح قوس الشيك انت بس تصير قوي بزوز. اي والله يا شيخ لاحظ يمكن. بس تحديات وربي ده سريع. لا باك لا هذا ما قلت الفول. والله قوس كفخهم. داست 7 شوف الجاز. 1 2 3 4 5 6 7 بس هذا اللي قدرت عليه. يقول انت هاكينج. لازم نعلمه هذا مو بنت، لازم نعلم ذاك كمبوي. كمبوي ولا بي اس بي؟ خلاص والله تعيدها. كيف يا اخي كامبوي. طقطق على خير يعني كاميرا بوي. كيف؟ أجل جوال بوي. لا أنا ولد جوال فزت نوب بوجه جوال. بس هذا قلت ماني بس. ها